ممكن اقول شيء للرئيس؟ شو تقولين؟ لا. سلام وكلام بدلته بعدك. ما ممكن يعني؟ ما يخالف، قولي. ابو عداي ما يحكم علينا الجاي من ايران ولا اللي يرضع من صدر عجميه. هذا ابن العراق الزين، هذا صدام ولد. اكتفيت، احنا اعطيناك فرصة ما قلناش اكثر، يلا اكتفيت. خلي. خلي.